السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم فيديو جديدة على قناتكم كوتش لبنى. قبل ما نبداو الفيديو ما تنساوش ديروا اشتراك لايك وبارطاجيو الفيديو باش تعمل الفائدة. اليوم موضوعنا على التنمر بين الأطفال، خليكم معايا. في التنمر عندنا جوج الأشخاص، عندنا المتنمر وعندنا الضحية. دونك شنو الأسباب اللي كتخلي المتنمر يدير هذا الشيء؟ أولا عنده نقص عاطفي او انه مهمل من هذه العائله، يعني مو باه ما مسوقينش ليه، ما كيعطوش حب وحنان، ما كيهتموش به، ما عمرهم ما كيعطوه وقت خاص به، ما يعني مهمل هذا الطفل، لا من ناحيه الاهتمام ولا من ناحيه العاطفه. كاين سبب اخر وهو انه قوي الشخصيه، ولكن فاهم ديك القوه الشخصيه ديالو انه خصو ديما يكون سابق الاخرين بخطوه. هو اعتقاده هكا ان الا ما كنتش انا غلبتهم دونك اوتوماتيكمون هما اللي غيغلبوني. كاين الاطفال اللي عندهم هذا الاعتقاد، كيدخل مع الاول العام الدراسي كيدخل مجهد من النهار الاول، كيبدا عليهم بالمعيور، يبدا عليهم يضربهم، يبدا يستخدم ديك القوه الشخصيه ديالو اعتقادا منه ان راه الا ما دارش هكا، يعني قانون الغابه، يعني الا ما دارش هكا اعتقاده هو انهم هما اللي غيتنمروا عليه، هما اللي غيضربوه، هما اللي غيتعداو عليه. اما بالنسبه للطفل الضحيه، الاسباب اللي كتخليه يكون ضحيه: عدم الثقه بالنفس، شخصيته كتكون ضعيفه، يقدر يكون في الدار كيتعرض للتنمر، فما بالك المدرسه، يعني المدرسه بالنسبه له راه تحصل الحاصل، يعني هو في دارو يقدروا يكونوا الام والاب كيتنمروا عليه بطريقه غير مباشره. خوتو كذلك يقدروا يكونوا العائله ديالو. يقدر يكون الطفل الضحيه فيه واحد الحاجه كتميزه، اما اللون ديالو، اما مثلا كيلبس نضاضر، اما هو مثلا قصير القامه أو يعني هذه شي حاجه منه هو، ولكن هو ما كيشوفهاش ككاليتي، هو كيشوفها كديفو. وكيف قلت يقدر يكون هو في دارهم كيتعرض للتنمر. كيفاش نعلم الطفل ديالي كيفاش يدافع على راسو تجاه التنمر؟ اول حاجه خصنا نراقبوا نفوسنا اولا، نقدروا نكونوا حنا كنتنمروا على اطفالنا بطريقه غير مباشره. اجي هذاك الباسل، اجي هذاك مكرخ، اجي يعني ما كنتابوش ليها، بعض المرات كنقولوها بالضحك، بعض المرات كنقولوها يعني عن غير قصد. واهم حاجه ان بعض الناس كيسمحوا لعائلاتهم انهم يتنمروا لهم على اطفالهم بدون ما يدافعوا على داك الطفل. يعني الطفل كينشأ هو بحال داكشي جاري به العمل، راه عادي ان الانسان يعايرني، ان الانسان يقلل من قيمتي. انتبهوا لهاد النقاط بزاف. طفلك انت اولا انت مسؤولين عليه ومسؤولين على حمايته، ما تخليش شي واحد يعايره او ينقص من قيمته او يتنمر عليه. خارج البيت خصني نعلم الطفل ديالي كيفاش يدافع على نفسه الا تعرض للتنمر. اول حاجه خصني نخدم على ثقه الطفل بنفسه وقوه شخصيته. بعض المرات كنكونوا حنا السبب اننا كندمروا شخصيه الاطفال ديالنا، دونك كنقوي له شخصيته، نعلمو الثقه بالنفس. هذه اول حاجه هضرت عليها في لايف كامل، وهضرت عليها فيديوهات كثيره، نقول لكم ترجعوا ليها في القناه غتلقاو كيفاش ننميو ثقه الطفل بنفسه. هذه اول حاجه. الحاجه الثانيه خصني نعلم الطفل ديالي الردود المفحمه، خصو يجاوب داك المتنمر، ما يسكتش، لان السكوت هنا دليل ضعف. مثال: المتنمر شنو علاش كيركز؟ اما على الشكل، اما على الاسم، اما على اللون، اما على اللبس مثلا ديال هذاك الضحيه. يعني هنا مثلا ملي انا شي حد غادي يعايرني او غيتنمر لي على واحد الحوايج انا لابساهم، يقول دونك اول حاجه نعلمو فن الرد. مثلا شي حد تنمر له على الملابس ديالو، الجواب: انا عجباني، وانت مالك شغلك؟ سولك شي حد؟ ما طلبتش رايك انا. اذا هنا علمته انه يجاوب هذاك المتنمر، ما يسكتش. ثاني حاجه كنعلمو الدفاع عن النفس. كاين الانديه ديال الرياضات كلها اللي كتعلم الدفاع على النفس، لان بعض المرات كتبدا بالتنمر، كتولي اشتباك بالايدي، كتولي ضرب، كتولي. اذا خصني نعلم الطفل ديالي كذلك ملي غيبغي داك الشخص الاخر يضربو، الطفل يكون مستعد للدفاع على نفسه. فهاد الانديه كيعلموه مثلا الا كانت جايه الضربه هكا كيفاش غادي تصدى ليها. ماشي حنا اللي كنبداو يعني نبادروا بالضرب وداكشي، ولكن حنا كنتعلموا كيفيه الدفاع عن النفس. ثالث حاجه خص الطفل ديالك يتعلم يمشي يتشكل الاداره، يتشكل المعلمه، ما يخليش داكشي
ما يخليش داكشي منحصر غير بينه وبين الاطفال، ديما يتشكى اللي كبر منه، المعلمه او المدير او على حسب هو البلاصه فين كاين. رابع حاجه خصني نعلم ديما الاطفال ديالي ان انا معاك، انا واقفه في ظهرك، انا من موراك، ما تخاف من حتى حاجه. بزاف الاطفال كيتعرضوا للتنمر، ما كيقدروا لا يتشكاو ولا يهضروا، لان كيقول لك عارف بان والديه ماشي معاه، ماشي في صفو. يعني كاين اطفال اللي كتجي تشكى كيقول لها ماما مثلا واحد الولد ضربني، شوف انت اش درتي ليه باش ضربك. اخر حاجه واحد التمرين مهم نديروه مع الاطفال ديالنا في البيت، نجيب الطفل قدامي ونقول ليه انا هو المتنمر. ها شنو غنقول لك؟ خصك تجاوبني، خصك تختارع، لان هاد الردود كنعلموها للاطفال ديالنا، ولكن كيتحطوا في شي مواقف اللي ما كيكونش الرد جاهز، دونك خصو يختارع، خصو يخدم عقله. التمرين كنديروه في الدار، الا كان عندي طفل واحد او لا من الاحسن يكون عدد من الاطفال، ونبدا عليه نيفك الوجه، فمك في بلاصه عينيك، حاجبك طول من حاجب وبالعاني، ونخليه يجاوب، نشوف الرد الفعل ديالو شنو غادي يكون. واخا يكون طفل ضعيف الشخصيه، واخا يكون طفل ما عندوش ثقه في نفسه، بقوه غنصعد لو طون ديالي باش كنهضر معاه، مره على مره غادي يولي يجاوب. وكذلك نديرو العكس، دابا الطفل، دابا انا هي الضحيه، دابا انت اللي غتنمر عليا، وانت شوف دابا حاول انك تنمر عليا، شوف كي غادي ندير نجاوبك، ما نخليش لك الفرصه.